السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ امریکہ و ایران بینهما الکشیدۃ الجاریۃ قد وصلت إلى منعطف مهم، تدعي طهران أنها قد لينت موقفها إزاء اتفاق مقترح بموجبه سيتوجب عليها التخلي عن مخزونها من اليورانيوم المخصب بدرجة عالية. وقد كان هذا الموضوع منذ مدة طويلة قضية مؤقتة بين الملكين، يعني الإيران والأمريكا. وفقا لتقارير الإعلام صرح مسؤولون أمريكيون أنه بموجب الصفقة المقترحة أبدت إيران استعدادها لتسليم اليورانيوم المخصب إلى أمريكا أو من خلال ترتيبات دولية، ولكن لا يزال غير واضح ما إذا كان هذا اليورانيوم سيسلم مباشرة إلى أمريكا أم سيرسل إلى روسيا أم سيحول إلى مستوى أقل من التحصيل. والخبر الثاني، خارج البيت الأبيض وقعت إطلاقات نار شديدة، فمن هو المهاجم؟ بشكل مفاجئ بدأت الطلقات تطلق خارج البيت الأبيض، حيث قام شخص بإطلاق النار على نقطة تفتيش تابعة للخدمة السرية، فقام عملاء الخدمة السرية بالرد عليه وردوه قتيلا. وقت الحادثة كان تراب داخل البيت الأبيض، وقد تم التعرف على هوية المهاجم، وقد أطلق نحو 25 طلقة قرب البيت الأبيض، وكان رئيس تراب موجودا وقت الواقعة وقتل المشتبه به. وفقا لشهود عيان اقترب رجل يحمل حقيبة من نقطة تفتيش الخدمة السرية، وقبل أن يبدي المسؤولون أي رد فعل أخرج مسدسا من الحقيبة وبدأ بإطلاق النار، وأدت الطلقات إلى نشر الخوف والذعر في المنطقة، فسارعت القوات الأمنية إلى تحمل مسؤولياتها فورا.